يعطي الأم ديالو 5 ديال النقاط. خميسات 0 نقطة، والرباط أيضا 0 نقطة. إذن المجموع اللي حصلنا عليه هو 2 مراكش عندهم 2 ديال النقاط، وزادهم زياد 2 النقاط، هي 4 ديال النقاط. طنطان كانت 0 نقطة، وعطاك الابن ديالك 5 ديال النقاط. وأمام دموع منعم من طنطان تفوز لاله جميلة بعمرة البرايم الثالث. الفائزة معنا في العمرة الأولى لبرنامج لاله العروسة في البرايم الثالث للدورة 11 كتعود للاله جميلة من طنطان، واللي هداها لها الابن ديالها منعم. ولكن غير باش نبقاو يعني منصفين بين قوسين، لان كنشوف الحزن في العيون ديال انور من ورزازات، فهما يا متفقين مع الامهات ديالهم انهم يبقى الرصيد ديالهم عل وعسى تكون الجائزة او لا. انور، انا امي جابت 0 في ال jeu، alors ما غنعطيهاش، نعطيها كاع 5، غادي يعطي واحد اخر عند امو 2، غيعطي 3، غادي يوصل لامي. نعم، أنا ولكن طنطان غامر. لا طنطان برافو عليه، برافو. إذا كانت هذه هي العمرة الأولى اللي كيهدي البرنامج للأمهات ديال العرسان ديالنا لهذه الدورة. غادي نمشيو من المسابقة، آخر مسابقة داخل البلاطو، لآخر مسابقة خارج البلاطو. وانتوما اللي كتفرجوا فيا تابوناو وديروا j'aime.